जी बेटा स्टार्ट करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل أنزل أنزل من قبل ومن يكفر بالله ومن وملائكته يكفر بالله ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد فقد زل ضلالا